الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر اللهم اغفر لحينا وميتنا آمين اللهم اغفر لحينا وميتنا آمين وشاهدنا وغائبنا آمين وصغيرنا وكبيرنا آمين وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم أكرم نزله اللهم أكرم نزله اللهم أكرم نزله ووسع مدخله وأغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داري وأهلا خيرا من أهلي وزوجا خيرا من زوجي وأدخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم أدخله الجنة الفردوس وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار
اللهم هذا عبدك كان يشهد أن لا إله إلا الله وحدك لا شريك لك لا شريك لك لا شريك لك ويشهد أن محمدا عبدك ورسولك أصبح فقيرا إلى رحمتك واستعد غنيا عن عذابه تخلى من الدنيا وأهلها إن كان تاكيا فتكيه وإن كان مخطئا فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم اللهم عبد الحفيظ بن شرف الدين في ذمتك اللهم عبد الحفيظ بن شرف الدين في ذمتك وحمل جوارك وحمل جوارك وقيه من فتنة القبر ومن عذاب النار اللهم وقيه من فتنة القبر ومن عذاب النار وأنت أهل الوفاء والحق واغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم اللهم هذا الرجل من كرامتك احتاج إلى رحمتك احتاج إلى رحمتك احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه تخلى من الدنيا وأهلها إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن خطيئاته وتجاوز عن سيئاته اللهم نور قبرها اللهم ارفع مكانها واسكن مسيحا مكانه اللهم اسكن حوض من النبي صلى الله عليه وسلم اللهم نور قبرها اللهم فرج مسجدها وعظها من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم انت ربها وانت خلقتها وانت هديتها الى الاسلام وانت قبضت روحها وانت اعلم بسرها وعلانيتها جئنا شفاعة فاغفر له جئنا شفاعة فاغفر له وارحمه انك انت الغفور الرحيم صلى الله تعالى وسلم الله اكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله